السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا بالف خير وبصحه جيده. توحشتكم بزاف، توحشت نطلع عليكم فيديوهات زوينين. وهذا الفيديو غادي يكون على البكالوريا، والصراحة هذا الفيديو انا متاكدة ان بزاف منكم اللي كيتسناو الباك ديال 2023. كانوا فيه الباك ديال برومو ديال 2022 2023، كانوا فيه بزاف الاخطاء اللي ما بغيناش البرومو ديال 2024 طاحوا فيهم، وبغيناهم يجيبوا نقاط اللي زوينين في كاع المواد: ال maths، ال physique، SVT، الفلسفة و l'anglais. كاع المواد ان شاء الله تجيبوا فيهم مزيان. ولكن باش تجيبوا فيهم مزيان خاصكم تعرفوا انكم خاصكم تتبعوا المنهجية الصحيحه، باش تتبعوا المنهجية الصحيحة خاصكم تتبعوا مع الاساتذة اللي غادي يعاونوكم باش انكم تمشيو مزيان وتفوقوا ان شاء الله. مهم، في هذا الفيديو غادي نتعرفوا على الاساتذة اللي غادي تتبعوا معاهم ان شاء الله، وغادي يكونوا الاساتذة ديال كاع المواد، وغادي نحاول نعاونكم هذا العام باش ما قديت، باش ان شاء الله ما تطيحوش في الاخطاء اللي طحنا حنايا، وحتى تستافدوا من داكشي اللي زوين اللي درناه حنايا. المهم، ما نطولش عليكم بزاف، خلينا نبداو. وغنبداو باول مادة واللي هي ال physique. ال physique كيف عرفتوا هذا العام كانت مفاجاة لينا كاملين، وهذا الشيء غادي يعلمكم ان ال physique سالا وقت فيه ديال الحفاظه ديال التمارين اللي ساهلين. داكشي باش ال physique هذا العام خاصكم تحاولوا ما امكن انكم تخدموا تمارين من السهلين حتى الصعاب وكاع انواع ديال التمارين، وتوجدوا راسكم لاي مفاجاه، لان المفاجاة ديال 2023 تقدر تعاود وبشكل جديد. داكشي علاش باش نيفيتيو المفاجات، نيفيتيو اي حاجة اللي تقدر تصدمنا، خصوصا ان ال physique اول مادة الا كنتي فيه مزيان غتكون في شي الاخر مزيان، ما كنتيش فيه مزيان تكون في شي الاخر ماشي مزيان. داكشي علاش خاصك تحاول انك توجد ال physique مزيان وتوجد النفسية ديالك ان يقدروا يكونوا مفاجات، وان شاء الله تجي فيه مزيان. واول استاذ ولا الاستاذ الوحيد اللي غادي ضروري نقول لكم تبعوه هو نور الدين physique. صراحة استاذ نور الدين physique استاذ اللي واعر بزاف، والى شي تبعوا معاه غير بوحدو، تبعوا النصائح اللي كيقول، كاع داكشي اللي كيدير، وهو غتجيبو مزيان. ولكن خاصكم تزيدوا بزاف ديال les séries، بزاف، vraiment بزاف ديال les séries. استاذ نور الدين راه بشهادة الجميع استاذ اللي واعر بزاف ومتمكن بزاف من الخدمة ديالو، ولكن كيف قلت لكم هو كيعطي كاع les détails ديال الدرس، كيخدم كاع داكشي اللي كاين في الدرس، ولكن حتى نتوما بدوركم خاصكم تمشيو تقلبوا على des séries كثار وكثار وكثار وتخدموهم بزاف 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 في الدار، وما تعولوش غير على انكم خدمتوا النماذج ديال الامتحانات اللي قبل، لان هذاك غلط. وما تخلعوش. حاجة اخرى اللي مهمه، évitez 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 انكم تفرجوا في داك les lives الماراطونيين وشنو كيتسناو اللي كيداروا، حقاش غير كيضيعوا لكم الجهد وكيضيعوا لكم الوقت. المهم، اللهم اني قد بلغت. وهو ركزوا مزيان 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 في القسم، الله يرحم لكم الوالدين. دابا غادي ندوزو لثاني مادة اللي عندها معامل 7 مهمة بزاف، ال maths. ال maths مهم بزاف، وال maths كل مرة كيتبدل من 2020، كل مرة عندنا مفاجات جديدة في ال maths، donc خاصو يتخدم مزيان. في يوتيوب صراحة ما كاينيش بزاف ديال الاساتذة اللي كيخدموا بزاف من غير استاذ ادردور مصطفى. استاذ ادردور مصطفى خاص تكون مجلج في ال maths، وبغيتي تخدم حتى ال bac ال maths راه غادي تخدموا معاه. صراحة استاذ واعر بزاف، كيخدم مع la bio وكيخدم حتى مع العربية وكيخدم مع كاع les filières، sciences physiques، SVT، كاع les filières كيدير كاع الدروس. والصراحة الشرح ديالو زوين، الناس اللي دخلوا معاه في العرض حتى هما كيشكروا العرض ديالو. شخصيا ما دخلتش العرض ديالو باش نقول لكم، حتى استاذ نور الدين physique كيدير العرض، انا ما كنتش داخله ليه، ولكن بجوجهم العروض ديالهم زوينين وبزاف ديال الناس اللي كنصحوا بهم الا كنتو باغيين تدخلوا ليهم. ولكن حتى الفيديوهات اللي في يوتيوب صراحة كافيين وزوينين بزاف بزاف بزاف، خاصكم غير نتوما تبعوا معاهم. نقطة اخرى مهمة الصراحة في ال maths، ال maths كيبغي حتى التركيز بزاف في القسم، ما كيبغيش غير الخدمة في برا في الدار زعما، كيبغي حتى الخدمة في القسم. donc يا ربي يجوكم اساتذة زوينين، وحاولوا ما امكن انكم مثلا الا ما كان شي استاذ اخر اللي زوين دخلوا معاهم ساعات اضافية وداكشي، حقاش حتى الخدمة في القسم مهمه. وبلا ما نفكر لكم في اهمية التمارين، حقاش ال maths بلا التمارين راه والو. دابا ندوزو ل SVT، معامل 5، مادة مهمة وخاصها منهجيه ديال الخدمه. ما كافيش الدروس بوحدهم، خاصكم حتى تعرفوا كيفاش تجاوبوا. donc خاصكم تتبعوا في يوتيوب وتتبعوا مع استاذكم وتخدموا بزاف ديال التمارين. في يوتيوب غادي نقول لكم biologie universitaire، صراحة واعر بشهادة الجميع، واعر بزاف و الخدمة ديالو زوينة وكيشرح الدروس مزيان وحتى كيخدم حتى المنهجيه، ولكن خدمة بوحدك وخدمه مع استاذ حتى هي مهمه. l'anglais والفلسفه، على الرغم من ان بزاف كيحقرهم، ولكن كاين اللي بزاف هما اللي كينجحوه. المهم، بالنسبة ل l'anglais الا كنتي تالف فيها بزاف وبزاف التلاميذ كيكونوا تالفين، فننصحك بها، هي استاذه ساره English. الصراحة واخا تكون. مكلخ في l'anglais، ما عمرك ما شديتيها، تكون كيف ما كنتي، كان niveau ديالك développé، راك محتاج الاستاذة ساره. الفيديوهات ديالها زوينين، العرض ديالها رائع، كتعطي الخاطر لواحد الدرجة ما كتصورش صراحه. تبعها في انستغرام، تبعها في يوتيوب، ولا قدرتي تدخل العرض علاش لا. كتعطي الخاطر بزاف بزاف بزاف، كتصحح معاك حتى les productions اللي كدير، les exemples اللي كتعطي، كلشي كتصحو معاك. الصراحة استاذه واعره، وحتى كتشرح الدروس كاملين بطريقة زوينه. حتى في يوتيوب راه داكشي اللي دايرة راه بصح بصح، زعما داكشي اللي دايرة في يوتيوب راه كافيك، غير الا كنتي باغيها تصحح ليك تدخل معاها العرض. دابا غادي ندوزو للفلسفه، وما ادراك ما الفلسفه. المفاجاة اللي طرات العام اللي فات كافيه باش انك تتاكد ان مجزوءه الوضع البشري ماشي بوحدها اللي خاصك تحفظ ولا تعتمد غير على مجزوءه وحده، حتى مجزوءه المعرفة يقدروا يوقعوا فيها مفاجات. الفلسفة ما صعيباش، par contre خاصها الخدمه، خاصك تضبط المنهجيات بثلاثة وخاصك تضبط الدروس. الصراحة باش ما نكذبش عليكم، فهموا اكثر ما تحفظوا، حقاش الفهمه هي اللي غتعاونكم باش تفهموا النص ولا القوله ولا السؤال، وهي اللي غتعاونكم باش انكم تجاوبوا. والاستاذه اللي الصراحة غتعاونكم بزاف هي استاذه نوال، من كاع النواحي غادي تعاونكم، من ناحية ديال كيفاش تكتبوا، من ناحية ديال كيفاش تفهموا، من ناحية ديال كيفاش تفهموا الدروس. غتعطيكم بزاف ديال الامثلة اللي غادي يعاونوكم، وغتعطيكم بزاف ديال الامثله، بزاف ديال الحجج، غتعطيكم الطريقة ديال الخدمة الصحيحه، كيفاش ما تطيحش على المعدل بمره، كيفاش اي مصحح زعما غتحط له ورقتك ما غيطيحكش على المعدل، زعما le minimum، زعما مستحيل طيح على المعدل. الصراحة الشيء الخدمة ديالها كاملة مكموله، انا ديما كنشكرها الصراحه، وماشي بوحدي اللي كنشكرها بزاف. واشوفوا اي واحد غيتبع الاستاذة نوال غيولي يشكرها، حقاش بصح الخدمة ديالها زوينة بزاف ومكموله. اما الناس اللي باغيين يدخلوا العرض فكاين استاذ هاشم. استاذ هاشم كيدير العرض ديال الفلسفه. صراحة انا دخلت الاخر وشفت غير ال PDF ديالو، ما شفتش الفيديوهات. ال PDF زوينين، فيديوهات ما شفتهمش. انا كنت محتاجه غير شي حاجات في الفلسفه. وهو الناس اللي استاذه نوال الصراحة انا ما عارفاش وما عارفاش حتى كيفاش كيتواصلوا معاها، من غير الناس اللي عندهم شوية مع الفلسفه. كنأكد لكم ما عندكم ما ديروا بالعروض، من غير خاصكم تتبعوا في يوتيوب، خاصكم تخدموا الى لقيتوا ليها الوقت، خصو لها وقت اللي مزيان وغتمشيو فيها مزيان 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 وما تلقاو فيها حتى شي مشكل. وهكا غادي نكون وصلنا للنهاية ديال الفيديو ديالنا. ما تهملوا حتى شي ماده، وان شاء الله ما يكون غير الخير. غير حاولوا ما امكن انكم تخدموا وتخدموا اكثر وتعرفوا تنظموا وقتكم، تخدموا بالمنهجيه الصحيحه. كثرة الخدمة ماشي هي السر، انما الخدمة بطريقة الصحيحة هي السر. وحنا العام اللي فات وقعوا لنا بزاف ديال les surprises، داكشي علاش ما بغيناكمش تطيحوا في نفس الخطا. داكشي علاش وجدوا راسكم لاي حاجه، ناسيو كيكونوا فيه des surprises، وجدوا راسكم. ان شاء الله هذا العام ما يكون غير خير، وان شاء الله هذا العام يكون عام مزيان وتجيبوا فيه نقاط اللي زوينين بزاف. الله يعاونكم، بالتوفيق. ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع كاع صحابكم اللي كتبغيو لهم الخير وكيبغيو لكم الخير.